لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. أصدقائي المشاهدين متتبعي بين سبورتس، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد لمباراة القمة، مباراة استاد موسكو هنا في استاد سبارتاك، ولقاء أرجنتين ايسلندا الافتتاحي في كأس العالم. تشكيلة المنتخب الأرجنتيني لحراسة المرمى تشيلساوي ويلفريد كابايرو، يلعب على اليمين بنفيكا سالفيو إدواردو، من اليسار تاليا فيكو، رقم 17 اوتاميندي، رقم 16 البيوخو روخو، 14 المخضرم ماسكيرانو، 5 لوكاس بيليا، 13 ميزا، 11 انخيل. ارجنتينا 0 ايسلندا 0. كرة الهدف الاول 1-0. ضاعت كرة من رقم 3، يضرب كرة تاليا فيكو. نيكولا لاعب اياكس اوروبا الاول. ترجع الكرة تمشي بلعبة خطيرة، ايسلندا تضرب كرة خطيرة، أول شوط على المرمى في التاريخ المونديالي لايسلندا عن طريق رقم 11. فين بوغاسون؟ مش ممكن يمشي منتخب ايسلندا، يفاجئهم بكرة أخرى، كرة جول، ضيع الهدف الأول رقم 8 اللاعب بايع، ولكن اليوم فرصتهم. الأرجنتين ترفع النسق، مباراة نار، تمشي كرة، فرصة محاولة غدارة البطولة هذه. يمشي دراجولا، حط الكرة على اليسار، يلعب كرة دي ماريا عرضية، جابتها. هي حرب ليست مذمومة، هي حرب كرة، اضرب اوتاميندي بعيدة يا اوتاميندي اوت. كرة تارية انخيل، يمشي كرة ميسي والدفاع ميسي يقاتل. ميسي 20 في التصنيف الدولي الاخير في شهر جوان ايسلندا، بينما الارجنتين 5. مش حط له كرة روخو لاعب مانشستر يونايتد، روخو شاط كرة خطيرة، كرة هدف، فرصة جول. اجويرو الكون سيرخيو، جولازو كي جولازو دي ارجنتينا الريفا باترونا دي المونديال. 1 بلاش الارجنتين. يمشي تو الراس، الطريقه الانجليزيه الكلاسيكيه، وين الراس جول، التعادل يضيع، مش ممكن اضرب ايسلندا. والعميد حط باس في دار الدفاع، يضغط ميسي ملا ميسي، وفرصه اخرى والحارس. ايسلندا دفاع في التراوة، تمشي كرة ايسلندية، فرصة التعادل، عرضية، جول، التعادل ايسلندي، جول دي ايسلندا، جول المنتخب الايسلندي. حكاية عناد، حكاية اصرار، حكاية عدم عقدة. لو تتذكروا كلامي، ناس ماش معقدة، ناس ما عندهاش الكومبلكس. 1-1 ايسلند، 1-1. هدف تاريخ امام فريق هو اصلا تاريخ. خطيره، والثاني فرصه للثاني مع هذا الدفاع. انتظر الخير، ركنيه بشرة خير، يضرب بالراس والحارس سهل. خميس عليك، ترجع الكره على اليسار، التوزيع، يمشي ليونيل، وصلوها ليونيل، ترجع الكره دي ماريا انخدي، يمشي ليونيل ميسي، حط الباس، يرجع 1-2، كره الارجنتين، التسديده العاليه، خدمه باهيه، يضرب الكره لوكاس بيليا. مارتين، نجمتين على قميص الارجنتين. لمن ايضا خورخي بالدانو، النجوم الكبيره الارجنتين، ما حققش برشا بطولات. الثاني يمشي دي ماريا، 4-5-1 واضحه لمنتخب ايسلندا. تمشي كره ممتازه، باس، ولكن الكنترول مستحيل يا ميزا، عداك العيب يا ميزا. خدمة مليحة، خدمة باهية، يوزع كرة عرضية، والدفاع برافو، ممتاز قتالية ايسلندا. دور يمشي كرة ممتازة، يرجع ميسي، ممتازة، والركنية للأرجنتينا. ركن يمشي بالكرة المنتخب الأرجنتيني عن طريق ميزا يوزع كرة على القائم الثاني خطيرة، الشمة في القائم الأول، والحكم يقول ركنية. الأرجنتين عن الكرة، ولكن نتيجة تعادل لحد الآن. عرفتوه السلطان في المقابل، سلطان الأرجنتين. يمشي الثاني، ضربة جزاء، فما لمسة يد، جيب الفار ولا جمال الشريف 3 مرات عمل المونديال كحكم، وأول حكم. نحبك تجيبها الآن، نحبك توزع، يمشي سنتر، يمشي والثاني ايسلندي ليس سعد. من أين هذا العناد؟ طبعا هما كوبا أمريكا بتاع سنتيناريو. هنا خطيرة، يعطي باس خطيرة، المراوغة ممتازة. الثاني، هذا دفاع ما يطمنش، ما يهنيش، اضرب الثاني، جول، فرصة أخرى لإيسلندا. سيغورتسون
اجويرو يفتح اللعبه، الارجنتين بوجه الثاني يمشي بالكره ممكن، والدفاع رقم 20 في الشوط الثاني المفارقه من بعد نحكي لكم عليها. يمشي دي ماريا، يمشي دي ماريا العرض، يلعب الكره الخال دي ماريا عرضيه راسيه، فرصه محاوله من اوتاميندي، نيكولا اوتاميندي برشا ثقه. قلت لك جماعه ما همش معقدين باش يسجلوا مره ثانيه، عرضيه وين الراس، ايسلندا باش تعذب الارجنتين، يرجع بالكره الان الكروس الان الثاني مش ممكن رقم 10 ضيع فرصه، سيغورسون دي قيل عنها. يمشي المنتخب الايسلندي، فرصه ضربه راس، الحارس هذا يدافع يلعب زوز قلوب، كل مدافع عنده 4 ساقين، فريق القرنيت فريق الاخطبوط. مقطوعه ترجع الكره دي ماريا، يمشي الخد دي ماريا ما عنده ولا مره. ميسي ايش يعمل؟ ميسي امام غابه، ميسي عدى الثالث، ميسي في الرابع ما زالت الايسلندي وحش، والكره ممتازه، فرصه المنتخب الارجنتيني، يمشي الكره جاي، تمشي الكره للارجنتين، يضرب كره بالراس، الدفاع احترام. هذه الدول الان العالم سيتكلم عن ايسلندا، فرصه للثاني، فرصه بانيجا، دي ماريا حررها، يلعب كره عرضيه خطيره دي ماريا، الدفاع شوف رقم 8 بتوصل للمرمى، وهنا فرصه الثاني، ينطلق المرتده، كونتر اتاك حلوه برشا وطويله، ترجع الكره على الاطراف، ترجع الكره وتدخل الوسط، يلم الوسط، يوزع كره خطيره، ضربه جزاء، ممكن ضربه جزاء للمنتخب الارجنتيني. ميزا جاب بنالتي باترونة دي المونديال، ضيعها ليونيل، مونديال الروس. ترجع الكره للارجنتين، ماتشي كل شيء، يمشي اجويرو يوزع كسون، يوقف الليونيل، يرجع ميسي حب يعوضها، والدفاع سجل الهدف الثاني. جودمونسون يخرج، يدخل جيسلاسون، سأجيبكم لماذا. يمشي بالكرة ليونيل ميسي، اوت. الكلمة من كلمات واللفظ من الفاظ ميسي، ضغوطه بالارجنتين لا تساوي 5% من يحكم، يتحكم، يعمل اللي يحب، ويعدي ويتعدى ولكن رجع لان الارجنتين في دمه، لو لعب واختار رجع قوم الجزارين المدافعين من جديد. يمشي بانيجا، ضعيفه يا بانيجا، ما هذا. وغونزالو جواين، يمشي ميزا عطاها له مؤقتا، خاطر الارجنتين. الايجابي الان في الارجنتين بدات تستفز، يمشي ميسي ضربت في الدفاع، كرة أخرى ضاسي، يمشي ميسي يحط الكرة على ساقيه، حب يضرب باليسار، يمشي ميسي ولكن الدفاع كيرانو يلعب الكرة أرجنتينية، بانيجا يفر بانيجا، بافون هذه خطيرة، بافون والكرة خطيرة، والكرة في انذار للتمويه البولندي، انذار الشفاء. فيكو حط الكرة عن طريق ماسكيرانو، ليونيل ميسي، وين